رسمت علم تاع الجزائر، شو راك ترسم علم بقى؟ تاع المروك. تاع المغرب. ومن بعدك واش زيد؟ تاع مصر. ما حبيت انت. مصر وتونس وليبيا. مصر ما نخدمو. خدموا. قولي انا وين ديروا بصح وين؟ منا هنايا. وانت واش راكي ترسمي؟ انا تاع الجزائر، هذا صغير، هذا صغير. انت واش راكي ترسمي؟ انا ندير لك حاجه. الله اعلم، وعاد غير رسم علم تاع المغرب. الجزائر، لا الإخوة الشقيقان. واسمهم؟ الإخوة الشقيقان. وانت تعرفي ترسمي تاع مصر؟ ما نعرفش. وانت تعرفي ترسمي علم تاع مصر؟ ما نعرفش علم تاع مصر. تعرف انت، تعرف. خليه هو يعرف تاع المغرب. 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 المغرب مش المغرب. المغرب هم يقولوا المغرب. وكتب عندك المغرب والجزائر وتونس وليبيا وموريتانيا، بلاد واحدة، بلاد واحدة. بكري كانت بلاد واحدة ومن بعدك قسموها. ديري نجمة ما تعرفيهاش انتيا. تعلمي. انا ما نعرفش. هكذا ديري نجمة. علم تاع الجزائر راكي تخدمي ولا تاع المغرب؟ خلوا صور تاع المغرب. خلوا باش توريهم للناس. لا شوفوا علم تاع المغرب تاع نينا مسكينة، هاي نصلت نجمة خاصية، هي تحب المغرب. صح نينا والله رسمت علم تاع المغرب. قول لهم تحية لكل مغربي. قولي تحية لكل مغربي. يقوليها مليح. تحية لكل مغربي. هو ما كانش مجاهد ومن بعد شغل. هاي درتيها مليحة مليحة. خلاص لونيها هذه بالخضر، هذه بالخضر هاكي، ومن بعدك الأخر قاعد بالأحمر. هكذاك هكذاك هكذا. لازم نطلع للسلول يحكموني. خلينا ولا شباب. Les hommes 100%, les hommes 100%. تاع المغرب وتاع الجزائر، أو تاع المغرب وتاع الجزائر. أم وعاد كملوا. وهذايا صابي معاد. معاد نهار غير يعرف يعبر. زيد لوني حمر كاع. أنا مش مرغوب، ممكن نعلق عليه. أباك وش معناتها 1 2 3 في فالجيري؟ 1 2 3 معناتها شكون واحد؟ واش معناتها 1 2 3؟ معناتها الجزائر، المغرب والجزائر وتونس. 1 2 3 وفي فالجيري معناتها المغرب الجزائر تونس. وهذه 1 2 3 عباك شكون جبدوها؟ توانسة. ما جبدوهاش الجزائريين. هاهم تحية المغرب وتحية الجزائر وتحية المغرب ونينا. خليش ولا شباب صوت. وخرجوا وقته كامل. صبري صبري، وهذه أفريقيا، أفريقيا القارة السوداء. نكتب لك؟ اكتب لي. سقم عاود سقم. عاود سقم. سقمي الزربي سقمي. نقول لك واش تكتب لي؟ Viva أفريقيا. ها؟ Viva أفريقيا. Viva l'Afrique، أفريقيا اكتب. أنت بريضة. مش لا لا. بالعربية. ماشي vive vive. Vive le vivant. Vivant. Viva le grand Maghreb, le grand Maghreb. Le Grand Maghreb. لا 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 لا، le grand Maghreb. ما يقولوا بقى اسمه خوريط. Grand Maghreb. Maghreb مش بالعربية. خاطر ما تعرفش تكتبي انتيا. هم خرجوهم العلامات، دقشي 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 قاع تريد العقل بلا ما تدخليهم لداخل هكذا. حطيه برك، حطيه برك. Grand Maghreb. اه. إذا بدنا ندخلهم داخل خلوني بقى. شكرا، قولي شكرا، قولي شكرا. شكرا.